الا جربتي الطريقة ديالي ديال الطحال معمر غادي تولي معتمدة عندك. خديت هنا زويته بلديه، خديت هنايا الكفتة déjà عندي فيها العطريه. هنايا خديت زيتون مقطع خضر، غادي نزيد الروز، غادي ندير الشحمه ديال الكلوه، غادي ندير جوج بصلات كبار مشلضين، وهنا غادي ندير الحامض مصير. غادي نخلطهم مزيان، عاد غادي نزيد عليهم العطريه لان déjà الكفتة عندي فيها العطريه. زدت هنايا الفلفل الحمراء، زدت الملحة، وغادي نزيد حتى الكمون والهريسه، ونزيد القزبر معدنوس. هذه الطريقة ديال البريوات الشهيرة ديال طحين الكمون. صافي، هنايا وجدت التعميره، غادي ندوز باش غادي نبدا نعمر هنايا الطيحان. déjà البنات سلقت البيض. في كل تعميره كنبدا نعمر كنخشي واحد البيضة الوسط، عاوتاني كنبدا نعمر كنخشي واحد البيضة الوسط. صافي، حتى كنعمرو كامل وغادي نخيطو باش ما غيديش يتحل ليا. والسر ديال الطيحان باش ما يطرطقش لك في الطياب هو انك غتشدي واحد ال cure-dent غتقبيه كامل من جوج جهات. خديت انا واحد شوية الفلفل الاحمر وشوية الهريسه وشوية القزبر معدنوس مع زويته ودهنت به ديك الطيحان. درت papier cuisson، papier.